احتفلت النجمة الشابة ليلى زاهر بيوم ميلاد خطيبها النجم هشام جمال، وذلك من خلال نشر عدد من الصور التي جمعتها من خلال حسابها الشخصي على موقع الصور والانستجرام. وشاركت ليلى زاهر عددا من الصور التي تجمعها مع خطيبها هشام جمال من خلال حسابها على انستجرام احتفالا بيوم عيد ميلاده، وعلقت الصور قائلة: إلى الرجل الذي يملك قلبي والذي يجعل كل لحظة أكثر بريقا فقط بوجوده لسنوات، لقد كنت صديقي ومنطقتي الآمنة، والآن أطلق عليك حب حياتي. هذه الصور لنا ولذكرياتنا التي لا تعد والتي لم نبدأها بعد، لأنني لا أريد أن أعيش لحظة في الحياة بدونك. حيث ولد الفنان والمنتج هشام جمال يوم 1 يونيو عام 1993، ويبدأ هشام جمال من أبرز نجوم الشباب في الوقت الحالي، ويعد فنان شامل. هشام جمال هو منتج، ملحن، مغني، مؤلف، ممثل، مخرج مصري أنتج العديد من الأعمال التلفزيونية، ومالك شركة روزناما ريكوردز، وهي شركة إنتاج موسيقى مصرية. وقد أعلن هشام جمال ارتباطه بالفنانة ليلى زاهر في شهر يناير الماضي، وذلك بعد أن طردتهما الكثير من الشائعات حول الارتباط. وبعدها خرج هشام جمال في تصريحات تلفزيونية ليكشف عن بداية حبه لليلى زاهر، فقال: بدأت قصة حبي أنا وليلى زاهر وإحنا بنصور كليب بكلمة أخيرة لما سافرنا لبنان. ليلى كانت مع أهلها وأنا مع أهلي، كنا بنخرج خروجات أسرية والأسرتين اتعرفوا على بعض، وحصل مواقف كتير من اللي تبين المعنى. وكان هشام جمال قد أعلن عبر صفحته الرسمية على انستجرام ارتباطه الرسمي بليلى زاهر، حيث نشر صورا تجمعه بالفنانة، وأرفق بها تعليقا جاء فيه: الحمد لله، بنبدأ 2024 بخبر سعيد علينا، من أيام قليلة كانت قراية الفاتحة، وإن شاء الله الخطوبة قريبا، نتمنى من كل الناس تدعينا بالتوفيق والسعادة والخير. قد اجتمع هشام جمال وليلى زاهر في أعمال كتيرة مع بعض، وكانت المرة الأولى في مسلسل في بيتنا روبرت عام 2021، والذي كان سببا في تعارفهما، وظهر معا مرة أخرى في مهرجان نجم العرب عام 2021. وبكده تكون انتهت فقرتنا. لو عجبتك القناة ما تنساش تعمل لايك واشتراك وتفعيل زر الجرس.